أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنجاوب عن أسئلتكم عن علاج البواسير، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. يوم أمس فيما كنت أعمل في الصيدلية أخبرتني مريضة أنها كانت قادرة على معالجة البواسير باستخدام النشا، ولم أعرف ماذا أقول لها لأنه هذه هي المرة الأولى التي أسمع فيها هذه المعلومة. وحاولت البحث عن المعلومة على الإنترنت ولكن لم أجد أي مصدر موثوق يؤكد لي صحة هذا الموضوع، والإجابة هي لا يمكن الجزم بأن النشا يعالج البواسير، لكن من الممكن أن يساعد النشا على حماية المنطقة المصابة بسبب قدرته على تكوين طبقة واقية على الجلد تمنع الأنسجة من الجفاف، بالإضافة إلى دوره في تخفيف الحرقة وتهيج الجلد وحماية المناطق الشرجية الملتهبة، وذلك في حال تطبيق النشا موضعيا داخليا أو خارجيا. وأحيطك علما بوجود أدوية للبواسير يدخل النشا في تكوينها، وهي تتوفر دون وصفات طبية من أجل علاج وتسكين الأعراض المرافقة للبواسير، وتحتوي هذه الأدوية على النشا وزبدة الكاكاو وأكسيد الزنك، وهذه المواد تساعد في تشكيل حاجز واقي من أجل منع التلامس المزعج مع البراز، كما أن هذا الحاجز يساهم في تقليل الألم أثناء التبرز وحماية الجلد الملتهب والمتهيج. أعاني من البواسير الخارجية بعد الولادة والألم شديد ولا يزول، فسؤالي هو: هل الثلج مفيد؟ وهل يختفي الألم في دقيقتين بعد وضعه على الباسور؟ وهل يمكن وضع الثلج على البواسير؟ وهل يوجد طرق أخرى تساعدني على التخلص منها؟ والإجابة هي لا توجد طريقة للتخلص من البواسير أو ألم البواسير خلال دقيقتين، واستخدام الكمادات الباردة قد يساعد على التخفيف من الألم والانزعاج المصاحب للبواسير، ولكن يجب تجنب وضع الثلج بشكل مباشر على البواسير، فقد يسبب بعض التهيج في المنطقة، ويمكنك لف قطعة قماش حول الثلج ثم تطبيقه على البواسير. وبشكل عام فإن البواسير شديدة الألم تستدعي مراجعة الطبيب لتحديد طريقة العلاج المناسبة مثل الجراحة والتصليب وغيرها من الطرق التي تساهم في التخلص من البواسير. وأبين لك فيما يأتي مجموعة من التدابير المنزلية التي تساهم في التخفيف من ألم البواسير. أولا، تعديل النظام الغذائي والحرص على تناول كمية كافية من الألياف لتجنب الإصابة بالإمساك. ثانيا، الجلوس في ماء دافئ لمدة 15 دقيقة 3 مرات في اليوم. ثالثا، تناول مسكنات الألم الفموية. وأخيرا، الجلوس على وسادة خاصة للتخفيف من ألم البواسير. هل يمكن فعلا علاج البواسير بالثوم والعسل؟ فقد راجعت الطبيب آخر مرة وأخبرني بأن البواسير عندي قد تحتاج عملية لإزالتها، واستخدمت بعض الأدوية، لكن المشكلة تعود مرة أخرى وتسبب لي انزعاج شديد ولا أرغب في إجراء الجراحة. والإجابة هي: حسب وصفك يبدو أن البواسير لديك قد وصلت مرحلة متقدمة، مما يجعل أي خلطة طبيعية لن تحقق النتيجة المرغوبة دون التدخل الجراحي. كما يجب التنويه إلى ضرورة استشارة الطبيب قبل تجربة أي علاج حتى وإن كان طبيعيا، فقد يؤثر على حالتك بشكل سلبي. أما فيما يتعلق بالعسل فإن العسل يمتلك خصائص مضادة للبكتيريا تحمي المنطقة المصابة من العدوى، وقد يساعد استخدامه موضعيا على تقليل الأعراض المصاحبة للإصابة بالبواسير وتسريع عملية الشفاء، إلا أنه على الأغلب لن يفيدك في الحالات الشديدة. أما الثوم فليس له أي بحث علمي يدعم أنه يساهم في علاج البواسير أو تخفيف أعراضها، ولكن بعض كبار السن يدعون أنه مفيد. ويمكن تحضير الخلطة عن طريق: أولا، إحضار عدد من فصول الثوم وهرسها جيدا. ثانيا، خلط الثوم المهروس مع كمية مناسبة من العسل. ثالثا، وضع الخليط في الثلاجة. وأخيرا، وضع كمية قليلة من الخليط على الباسور الخارجي يوميا. ولا أنصحك باستخدام الثوم للبواسير لأنه يسبب تهيجا وحرقة، كما أن حالتك متقدمة ولا بد من إجراء الجراحة. وأخيرا، أرغب بطمأنتك بأن جراحة البواسير ليست خطيرة، بل سوف تساعدك كثيرا وتخفف الأعراض التي تشكو منها. أعاني من مشكلة البواسير بعد ولادتي، وكانت قد أخبرتني صديقتي بأنها استخدمت مرهم فاكتو لعلاج هذه المشكلة بناء على توصية من طبيبتها، وأريد أن أتأكد: هل يمكن استخدام مرهم فاكتو لعلاج البواسير؟ والإجابة هي نعم، يستخدم مرهم فاكتو لعلاج البواسير الداخلية والخارجية، فهو يحتوي على مخدر موضعي ومطهر ومضاد للبكتيريا، وهو الأمر الذي يساهم في تخفيف الألم والالتهاب ويساعد على الشفاء. ولكن في حالتك فلا أنصحك باستخدامه إلا باستشارة الطبيب، فقد ذكرت أن البواسير لديك حدثت بعد عملية الولادة، فإذا كنت الآن ترضعين مولودك
فلا يمكن استخدام هذا المرهم إلا بوصفة خاصة من قبل الطبيب لعدم وجود دراسات تثبت أمانه للمرضع، وعادة تختفي المشكلة خلال أيام. وفي حال لم يختفي الألم فأنصحك بمراجعة الطبيب واتباع بعض النصائح، ومنها: أولا تناول الأطعمة الغنية بالألياف، ثانيا شرب كميات كبيرة من الماء، ثالثا عدم الجلوس لفترات طويلة، رابعا وضع وسادة عند الجلوس، خامسا حافظي على نظافة المنطقة، وأخيرا التزمي بالراحة وعدم إجهاد نفسك. جدتي تبلغ من العمر 70 عام وتعاني من البواسير بسبب زيادة وزنها وتقدمها في العمر، ولكن المشكلة أنها ترفض استخدام الأدوية التي وصفها الطبيب لأنها تفضل استخدام العلاجات الطبيعية، وهي مصرة على استخدام زيت الشيح لعلاج حالتها، وتقول أنها اعتادت على استخدامه في الماضي. وأريد أن أعرف، هل زيت الشيح يستخدم لعلاج البواسير وكيف يمكن تطبيقه؟ والإجابة هي نعم، فنبات الشيح قد يستخدم لعلاج البواسير لأنه يعمل كمضاد للالتهابات ومسكن لآلام البواسير، حيث أنه يقلل من حدوث الإمساك الذي يسبب ألم البواسير ويساعد في التخلص من الحكة المزعجة. وبالنسبة لطريقة استخدامه تتم من خلال اتباع الخطوات التالية: أولا قطع أوراق نبات الشيح وتجفيفه بالكامل، ثانيا إحضار إناء مغلق ووضع فيه كمية قليلة من نبات الشيح المجفف بالإضافة إلى الماء، ثالثا وضع الإناء على النار ليغلي لمدة 10 دقائق، وأخيرا تصفية الماء الناتج وجعل جدتك تشرب منه مرتين باليوم. وإذا أرادت أن تستخدم هذا العلاج موضعيا يمكنها خلط فتات النبتة المجفف مع زيت الزيتون ووضعه على المنطقة المصابة، ومع ذلك عليك محاولة إقناعها بأن تأخذ الأدوية التي وصفها الطبيب إلى جانب استخدامها لهذا النبات، لأن حالة البواسير قد تكون متقدمة لديها، وإذا كانت كذلك لن تتخلص من البواسير بمجرد استخدام هذه النبتة، وذلك بسبب زيادة الوزن وقلة الحركة بهذا العمر. فإلى جانب استخدام هذه النبتة عليها اتباع الطرق الصحيحة للتخلص من البواسير. عندي ألم شديد بسبب البواسير الداخلية ولا أستطيع تناول المسكنات لأنني أعاني من قرحة المعدة، فهل يساعد زيت الزيتون على علاج المشكلة؟ وما هي طريقة الاستخدام؟ والإجابة هي نعم، قد يساعد زيت الزيتون في علاج البواسير الداخلية، وذلك لاحتوائه على مركبات ذات خصائص مضادة للالتهابات ومسكنة للألم، كما أنه قد يساهم في التخفيف من الحكة والتورم المرافق للبواسير الداخلية. ويمكن استخدام زيت الزيتون للبواسير الداخلية باتباع الطريقة التالية: أولا قم بوضع بضع قطرات من زيت الزيتون على أصابع يدك، ثانيا ادهن منطقة فتحة الشرج فيه ودلكه بشكل لطيف لمدة دقيقتين حتى يمتصه الجلد، ثالثا اترك الزيت على المنطقة لمدة تتراوح ما بين 15 إلى 20 دقيقة ثم اغسله بالماء الدافئ، وأخيرا كرر الخطوات 3 مرات يوميا للحصول على أفضل النتائج. ومن النصائح التي تساعدك في التخلص من البواسير الداخلية: أولا عمل مغاطس الماء الدافئ والجلوس فيها لمدة ربع ساعة يوميا للتخفيف من الألم، ثانيا تجنب الجلوس لفترات طويلة وزيادة حركة الجسم خلال هذه الفترة من خلال ممارسة بعض التمارين الرياضية، وأخيرا شرب كميات كافية من الماء لتقليل فرصة حدوث الإمساك. أريد أن أعرف، هل من الممكن استخدام زيت السمسم لعلاج البواسير؟ مع العلم أن الطبيب وصف لي مرهما لعلاج البواسير من الصيدلية، ولكنني أحاول دائما البحث عن علاجات طبيعية قبل أن أستعمل الأدوية من الصيدلية، وسألت أكثر من عطار عن علاج طبيعي للبواسير والكثير منهم نصحوني باستخدام زيت السمسم، لذلك أريد أن أتأكد من ذلك. والإجابة هي بالفعل يستخدم زيت السمسم للتخفيف من حالة البواسير، لذلك بإمكانك تجربته مع ضرورة الالتزام بالعلاج الذي وصفه لك الطبيب، حيث يمكن لزيت السمسم أن يساعد على تخفيف الألم وإيقاف نزف الدم من البواسير. ويمكنك استخدامه موضعيا كالآتي: أولا قم بتطبيق زيت السمسم على منطقة البواسير سواء الداخلية أو الخارجية، ثانيا اتركه لمدة قد تصل إلى 20 دقيقة، ثالثا اغسله بالماء الدافئ وجفف المنطقة جيدا، رابعا استخدمه يوميا عدة مرات للحصول على النتائج المرجوة. كما قد يساعدك تناول بذور السمسم أو زيت السمسم في الوقاية من تفاقم البواسير لديك، وذلك لدوره في زيادة ليونة البراز وتسهيل مروره عبر الجهاز الهضمي، حيث يمكن أن يستخدم زيت السمسم للإمساك وعلاجه. ويتم تحضير خلطة السمسم باتباع الخطوات التالية: أولا قم بغلي كمية من السمسم في لتر من الماء إلى أن يتبخر 3/4 الماء المضاف، ثانيا اتركه ليبرد ثم أضف إليه ملعقة صغيرة من الزبدة، ثالثا قم بخلط المزيج ليتكون لديك معجون، رابعا تناول القليل من هذا المعجون يوميا.
أعاني من مشكلة البواسير منذ 5 سنوات، واستخدمت العديد من المراهم والتحاميل، لكن المشكلة عاودت الظهور، فأريد خلطة أعشاب وزيوت طبيعية موافق عليها طبيا لعلاج مشكلة البواسير. والإجابة هي توجد عدة خلطات من الأعشاب والزيوت الطبيعية التي يمكنك استخدامها لعلاج البواسير، ولكن لا توجد دراسات علمية كافية تدعم استخدامها، لذا أنصحك بمراجعة الطبيب لاتخاذ الإجراء الطبي المناسب لحالتك. ومن الخلطات المستخدمة للتخفيف من أعراض البواسير: أولا، زيت بندق الساحرة، حيث يقلل زيت بندق الساحرة من شعورك بالحكة والألم المصاحب للباسور، وأنصحك باستخدامه عن طريق غمس قطعة من القطن في القليل من زيت بندق الساحرة، ثم وضع القطن على الباسور لمدة دقيقتين، وكرر هذه الخلطة عدة مرات يوميا للحصول على أفضل النتائج. ثانيا، وصفة زيت السرو، ويستخدم زيت السرو لعلاج الباسور نظرا لخصائصه المضادة للالتهاب وكذلك المهدئة والقابضة للباسور. وإليك كيفية عمل الخلطة: قم بمزج ملعقة صغيرة من زيت السرو مع 3 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون، ثم اغمس قطعة من القطن في خليط زيت السرو، وضع القطن على الباسور لمدة دقيقتين، وكرر استخدام خلطة زيت السرو عدة مرات في اليوم. ثالثا، زيت البابونج، حيث يعد زيت البابونج من الزيوت التي تخفف أعراض البواسير. وطريقة استخدامه: قم بخلط ملعقة صغيرة من زيت البابونج مع ملعقتين كبيرتين من زيت جنين القمح، ثم نقوم بغمس قطعة من القطن في خليط زيت البابونج، ونضع القطن على الباسور لمدة دقيقتين، ونكرر هذه الخلطة عدة مرات في اليوم. وأخيرا، زيت النعناع، وهو يستخدم للتخفيف من حكة وألم البواسير، ويمكنك استخدامه عن طريق خلط ملعقة صغيرة من زيت النعناع مع ملعقتين كبيرتين من زيت جوز الهند، ثم نقوم بغمس قطعة من القطن في خلطة زيت النعناع، ونضع القطن على الباسور لمدة دقيقتين، مع مراعاة تجنب استخدام زيت النعناع مباشرة على الباسور، فقد يسبب تهيجا للبشرة.